السلام عليكم، معكم أفنان. اليوم هنحضر مع بعض برياني اللحم، وصفة مشهورة في بلاد الخليج. أصلها من الهند، انتقلت لبلاد الخليج. لنعرف كيف نحضرها تابعوا معايا. المقادير الأساسية للبرياني: 1 كيلو لحم، 2 كوب رز بسمتي، حبة بصل كبيرة مقطع مكعبات، 2 حبة طماطم مقطع مكعبات، 2 كوب زبادي، 2 معلقة معجون الزنجبيل والثوم، 2 معلقة بهار البرياني، كمون حبهان ونجمة اليانسون، هذا لسلق الرز، 2 حبة لومي أو ليمون مجفف، ملح حسب الرغبة، وزيت نباتي، معلقة كركم. المقادير الاختيارية: نص كوب بازلاء، حبة مانجا صغيرة، كوب كزبرة خضراء، وللتزيين زبيب وصنوبر. أول شي هننقع الرز بالمي، هنغمره بالمي وهنتركه لغاية وقت استخدامه. ممكن تنقعه نص ساعة ساعة حسب نوعية الرز. بعدين هنجيب مية سخنة وندوب الكركم وهنتركه لآخر شي. طبعا هوريكم كيف هنستخدمه. ننتقل لطبخ البرياني. أول شي استخدمت طنجرة ضغط عشان يستوي معي اللحمة أسرع. فأول شي حطيت الزيت النباتي، بعدين نزلت البصل وحركته لغاية ما بدأ لونه يتغير. ممكن تخلوه لغاية ما يصير لونه ذهبي أو ممكن لغاية ما يتغير لونه حسب ما تحبوه. أنا خليته لغاية ما بدأ لونه يصير ذهبي شوي. طبعا ضفت عليه شوية ملح، هذا يساعد إنه ما ينحرق معنا. لما يصير لونه ذهبي هنضيف قطع اللحم وهنحركها لغاية ما تبدأ تتغير لونها. ممكن تطبخوا اللحمة لحال وبعدين تضيفوها معاها إذا حبيتوا توفروا وقت. لما تتغير لونها هنضيف البازلاء والطماطم وهنقلبهم مع بعض لغاية ما يختلطوا. بالنسبة للمقادير الاختيارية فينا نستبدلها أو إن نحن نستغني عنها. مثلا البازلاء ممكن نستبدلها بفاصوليا خضراء إذا حبيتوا أو حمص. ممكن نستغني عنها خالص ما تحطوها. وممكن تضيفوا لي البطاطس مقلية، تقطعوها مكعبات وتقلوها وتحطوها برضو بتعطي نكهة حلوة للأكلة. بعدين هنضيف المانجا ومعجون الزنجبيل والثوم. معجون الزنجبيل والثوم ممكن تجيبوه جاهز أو ممكن تعملوه بالبيت إذا ما موجود بالسوبر ماركت. بتجيبي زنجبيل طازة بتقطعيه وتحطيه هو والثوم وشوية مي بالخلاط لغاية ما يصير معك ناعم زي المعجون، بعدين تستخدميه. بعدين هنضيف الزبادي وإبهار البرياني وهنقلبهم مع بعض وهنغطي الطنجرة. زي ما قلت لكم أنا استخدمت طنجرة الضغط فهياخد معنا نص ساعة. إذا ما راح تستخدمي طنجرة الضغط هياخد معاكي من ساعة إلا ربع إلا لساعة تقريبا. هنضيف حبات اللومي ونحركه، بعدين هنغطي الطنجرة ونتركه لغاية ما يستوي. لما يستوي هننقله على طنجرة تانية عشان نحط الرز. في طنجرة تانية هنحط المية وهنضيف لها الملح ونسيبها تغلي شوي. أول ما تبدأ تغلي هنضيف نجوم اليانسون وحب الهان والكمون الحب ونتركه يغلي غلوة خفيفة. بعدين هنضيف له الرز. طبعا هنسلق الرز لمدة 4 دقايق بس وبعدين هنصفيه لأن هنحط الرز فوق اللحمة فما بدنا يخبص معنا. زي ما قلنا هننقل اللحمة في طنجرة تانية. اللحمة استوت خلاص. هنحط طبقة من الرز وشوية من الكزبرة،
هنحط طبقة منيحة من الرز، هنغطي فيها اللحمة لما يتغطى بشكل كامل. تمام. هنحط الكزبرة الخضراء، ممكن تضيفوا البطاطس المقلية في هاي المرحلة، ممكن تضيفوا بصل مقلي إذا حبيتوا. بعدين هنحط طبقة تانية من الرز، نغطي فيها الكزبرة الخضراء. هنحط باقي كمية الرز اللي عنا. بعدين هنجيب الكركم اللي ذوبناه بالأول وهنوزعه على الوجه، هنوزعه بالمعلقة. ممكن تستخدموا ملونات الطعام أي لون تاني يعني غير الكركم، ممكن تستخدموا الصبغة الحمراء أو الأورنج، تعطي ألوان حلوة في البرياني. بعدين هنتركها على نار هادية لمدة 5 دقايق. بعدين هنطفي عليها النار ونتركها ترتاح ل5 دقايق تانية قبل ما نسكبها بالصينية. بعدين نسكبها بصينية التقديم ونوزع على وجهها الصنوبر والزبيب. ممكن تحطوا اللوز او الكاجو زي ما تحبوا، وقدموها سخنة وصحتين وعافية. اذا حبيتوا الفيديو اعملوا لايك او اعجاب، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة ليصلكم كل جديد. اشوفكم الفيديو الجاي، مع السلامة.